السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. ان شاء الله باذن الله منتخب مصر عنده مباراه مصيريه قدام منتخب ايران في صباح يوم السبت الساعه 6 الصبح ان شاء الله، في ختام الجوله الثالثه. وان شاء الله باذن الله ربنا يكرم منتخب مصر ونحقق نتيجه ايجابيه سواء بالتعادل او بالفوز، عشان نتفادى يعني المنتخبات الكبيره في الجوله القادمه ان شاء الله، دور ال 32. لان منتخب مصر لو صعد اول مجموعه هنلاعب كوريا الجنوبيه، لو صعدنا تاني مجموعه هنلاعب باراجواي او استراليا، ولو لا قدر الله صعدنا صعدنا ثالث هنلعب منتخب فرنسا. ودي ان شاء الله حاجه ما نتمناهاش يعني، وان شاء الله نحقق نتيجه ايجابيه. ولكن بصراحه مش دي القصه اللي انا جاي اكلمك فيها النهارده. القصه اللي انا جاي اكلمك فيها النهارده ان الفيفا والدوله المنظمه اللي هي الولايات المتحده الامريكيه قررت بمزاجها ان اليوم ده يوم مباراه منتخب مصر وايران، اللي هما الدولتين مسلمين، الدولتين بيحرموا المثليه، مش بيجرموها، بيحرموها. يعني هي حاجه حرام يعني، حتى مش فكرة تجريم بس. يعني مثلا مع المخدرات حرام بس بنجرمها، لكن عادي في ناس بتتعاطى مخدرات عادي. طبعا مش بنقول ان ده عادي، لكن موجود. ولكن انا عندي المثلية دي انا برفضها دينا وخلقا وعرفا، وكل حاجة في الدنيا بترفض المثلية سواء في مصر او في ايران. دولتين مسلمين، الدستور بتاعهم اسلامي، الرئيس بتاعهم اسلامي. كل حاجة في الدولتين دول بتمنع او بتقول ان الحاجة دي انا مش مصرح بيها، ما ينفعش ادعمها اصلا. وطبعا كلنا عارفين الحمله اللي كانت حصلت في مصر في 2018 لما كانوا الجماعه الالوان دول حبوا يعملوا نمره وبتاع. من الدوله المصريه الحمد لله قضت على الفكره من جذورها، والموضوع انتهى بدري بدري. فتيجي انت بقى يا دوله يا منظمه، احنا طبعا اشدنا بالحضور الجماهيري، اشدنا برفع علم السعوديه عن الارض ورفع علم العراق عن الارض احتراما لاسم المولى عز وجل. احترمنا حاجه زي كده واشدنا بيها. لكن تيجي في ماتش دولتين مسلمين، دولتين بيحرموا حاجة زي كده، تقترح وتقرر ان ده يكون دعم المثلية في اليوم ده؟ طب عندك 104 ماتش هيتلعبوا على شهر ونص، كل الفترة دي وكل الماتشات دي ما عجبكش غير ماتش مصر وإيران اللي تعمل فيها دعم المثلية؟ يعني انت مش عاجبك اي حد من الفرق التانية؟ اشمعنى اليوم ده؟ فانا برفض شكل الموضوع عن منتخب مصر، حتى لو هينسحب، حتى لو يطبق عليه عقوبات، حتى لو اي كان اللي هيحصل، ما يلعبش الماتش ده. عايز تعمل احتفالات بره براحتك، دي بلدك انت حر فيها، لكن جوه ارض الملعب انا صاحب الملعب في المباراه دي، سواء انا او ايران. احنا رافضين حاجه زي كده، فما ينفعش تعمل لا تضغط عليا بحاجه زي كده. ما ينفعش تجبرني احتفل بحاجه انا مش مؤمن بيها او انا مش مصرح بيها اصلا. فاتمنى ان منتخب مصر ومنتخب ايران حتى لو هتوصل الموضوع للانسحاب او عدم لعب المباراه، انا ما عنديش اي مشكله. والله العظيم لو هترجعوا مصر انا عندي اي مشكله. هتفضلوا ابطال وهتفضلوا رفعتوا راسنا. لكن يا ريت يا ريت يا ريت ما يكونش في اي اتجاه للعب المباراه دي. شكرا. سلام.